شي حافظ أكيد هذول شي حافظ يسمى على حد هذا مجاهد بصح ويزجاي موسى كذا يزدوك على حال ماشي بريد غيتفكر يخطف الزيار ثانيين تسكن فوت اش ملي شي ما تسكن فوت شي الحافظ يوكلوا بيزار يجوان دي مجوره دو مقالة عيني إلا يوقع الشعب دروتي يخدم لا دوشين غادي يفقد الجهاد يسالم دروتي لاقي بليسي لا دوشين وقال الشعب دروتي قالوا لي هنا كشما دي مجوره سخ الوخام الله يرحم ربي ذا سليموت وانا كني ديال ما كاينين غير يصون الشمال شكلفوت النيا ديال يموت وكشيش النيا الله يرحم ربي 60 يموت وبعد روح اسكنفوت غالكرجانا ثم الكرجانا خاطر خشيش نخدم الكونتاكت غالكرجانا يقزا ثم الكرجانا وغالب ديالها 9 إلى 10 العسكري غادي راه 9 وإلا يوم القناص من الفوش الخضراء الله يرحم ربي ذا عسكري ذا بلي يوكد أحمد مفتاح حمد ولادي تفوتيش كاع بلاتي مفتاح حمد هني ملال نمشي الحافظ شوان القهوة كنيا شركة شرطة كنيا الكخام جو الكخام يسكن في الدار مكشيش أنا عارف ولادي سميت يسمح ربي وبعد الناس الخضرانية ملال نمشي الحافظ الناس وكي يغسلوا القهوة الخضر روح شرب قهوة الناس راني عيانين الناس بينا الناس واش لاباس يعني سامي كيخدم الناس هو الحمد لله في حملات نغني الجواد الخضرانية الناس لا لاباس ما لقينا حتى شيء والحمد لله لاباس الناس مراعك عيان روح شرب قهوة يبوي ثاني يشرب قهوة سميت الشمس خام يبراكيت شي حاجة براكيت نوزان شغل عند الخضراء ما نفوش الخضر شي عارف يسميت انت حمدني ما نفوش خضراء كاع نجوالو وبعد السنين قرب شويه لقاو سلام لابري باش تسمح شي حاجه يشوف الناس شي نورمال لا تيوري ميليتيري لا خاكيا نزرك باللي مخلص معنا اوبليجي يخدم لك خاص السمحه مسلم مساكين دباطي المدار مليح الناس ما تحب دوك ندخلوا عليهم مشينا الناس لا ماشي سوره الا خدم بروغرامي البروغرام خدم البروغرام باش نشم انا فيريكا لا خنشم الكاجرنا دي سوار الكير بيان سور وبعد السنه نكوني الجروب اقلا برا كاينين شي جروب فيهم مرا اقلا برا لاش راه يظن ابري نبض اكن نبض لو كاين نتوما الماكله نقل نبوات زاد سبيطار نضرب الوخامه كذا نعاود النيات مساكيت أبا نبودر دينا نقل نبوه نقول يشرب نبوه ثرا نمسفها منوا هاي لحد شي حافظ جنبا كاينين يدي روحا شركة جرا يديفا كي تدرفني تشكرفوي فتفضل بإذني نقل نبوه شي يشرب نبوه ثرا إلا يدحشو قاسي إلا ترحم ربنا تيوالي يموت من يموت سيدي محمد السعيد لان يعني المجاهدين يموتنا يعني يرحم ربي لكن اللي ربنا أبا بعد السنة نملات شي حافظ يلا اون ابري ديسيجن مرني نكشورا انا بعاوني بالافكار نرس وجد انا شي طعب عاون الا قدر بري الشكلفوت الكجرنا خاطر جات شاد في الساعه واقيلا غير ما تاع وربع ساعه وربع كانت شاد سنين الاخضرني بروغرامي هكا وبعد نكون ميدي من الدفاع شي حافظ نقول جروب كامله شي حافظ بيان سور بارمي يدينا نبض في الساعة غير 4 وين السيناري دا في الساعة خدم المول السيناري ستريسيتيا السيناري دا في الساعة 4 نقولوا على حال في الساعة 4 داو السيلان يجزميت السيلان يجزم نساعد كتب الشهر اللي نكوكني دايكا تم مشروحين يجزم السيلان يجزم صافي نشوف جديد الأذري إذا سيرنا نوروبي وبعد شو تكتب الوقت اللي رانا في ساعة تاع الأخضر الله يرحم ربي يفوت جو تخرج تكل تغيب سلام السي حافظ يتما ويبدا اش ندير السينيال يجي على هذه السينياليه اش ندير شي بعد لحد علاش دخل الزهر الزهر يجي يفرح عطاه الخضرني وبعد الشمال غادي يزربني الشمال داخل الكازرنا خامك كيما مقر الدقش خامل بارتو الا اليوم البروميير ايطاج كيجيون الشور
اما كدينا شي تاخذ الصوره كي بارمي طاجينين نكري البوستي مره الا يون الشرنوش زهره الخضرني اسلحم ربي انك واقين كتجلو انك تطبطب عليه يخرج ندبحو يغني الناس يحافظ على الناس يكون يخرج يفيق الناس تطرق برومييرمون نبويد لي بياس نبويد لي ميترايات نبويد بوكو دارم نبويد بياس فيهم بارس خارج يوك يشارجون الناس كلش صافي داكشي نبويد السلاح يوم عسكري يطس يكشف الخضر لما تبداو بزوغي يعني انا يبوجي يبوجي سامي يبوجي يوكيد إما هذولك يوكا الناس دور أتص يتص وعسكري يوغالي قلبيديس يكشف الميتايت للدوم زوغي يعني تزيد فين تجيبوا السلاح تراجع نستاوي يجي جماعة الخضر قلت الأحمر إما تفوت الثلاثة الحق ربي يوغال الشرس يموت هو بعد السنة يمد جماعة كل زرماكيا شي الحافظ ينادوا الكثير يعني كل نوث من غنى عيون المجاهد وذلوا تنبح تيسك تنبح يجيبوها يناكل الكثير ظن يفرد مثلا جيش لي بورتوغال نفرنسي تركز لي بورتوغال صبوا الوقت في الرولاد الى الشاب درولاد من هذا ديف الدلاع اساسا اللي ساكنين لي بورتوغال يروح ديف الدلاع اساسا يوفى بولا ليت هذا ما يكومونسي كسيغينيا اي طرف هذا سيغينيا يشكال لي وبعد سنين كان دوك العسكر نير كيرد بدنا كوا هزوز كومونسي لو مورتي كاتد خير اللي بيستي عندنا ذي بوقشر ذوك شرا لما نجمعو فينا تشينتي شو مورتي ديكيا هاتي زالوك اللي بيستي نجو البلان ربي العالم هارو درا ما عندنا ولا سبوتيت نكون يوم الحال نعدى بإمكانية ولا لا الجوال يعني غادي الكاسد يا السلاح اللي ندير ولا شني نجاس دار الرجال بويت قالت لي باش الحفيد والباني جات غرزه انا اللي مشيت ابري يا سي تفضل واش فعلا يومين ثلاثه ابري فالقدر السلاحني صحيح الكراط غادي في جي كاري السلاحني دابا فوالا كوم ماكشي تي باسي صافي نبوي داشني لا بياس واحد شهر من 7 8 لي كارا لي ميترايت يعني بغيت نحصل عطاك ياكل لي زعما نشرب ياكل الماء لا مينيسيوسن يصرى رب العالمين يونوري بليسي يونوري يموت شحال نكشم الناس هنا هكذا نكشم واحد 70 نهار 8 إلا شي الحفلة إلا وناس وكيلو بيزا إلا مقالة سعيدا إلا ما فهدقش كلا واحد 7 منو كيل الشبر داخل كالجنة بلا كان جدي عشاشي إلا وجدي ناس رحم ربي ما يموت بالونطور ما يموت انت إلا براني ضايقة واش ناس رحم ربي بربي هكذا يشمل مي إلا كان جي عشا برا هادو صافي ما بقيك قلا ديما لا انا كذا مولانا رحم بشوش مولد